الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فإن من سنة الله في الكون تباين البشر واختلافهم في الألسنة والألوان والأديان وغيرها من الأمور، وكل من رفض هذه السنة الكونية فقد أنكر المحسوس، بل لا بد من الاعتراف بالاختلاف. ومع هذا الاختلاف يمكن التعايش المبني على الاحترام المتبادل والمسالمة مع الذين يرغبون في السلم. وأما المحاربون فلهم في كل شريعة ودستور نظام يخصهم. ظهر مصطلح التعايش في العلاقات الدولية عندما دعا إليه رئيس وزراء الاتحاد السوفيتي خروتشوف، ومعناه انتهاج سياسة تقوم على مبدأ قبول فكرة تعدد المذاهب الأيديولوجية والتفاهم بين المعسكر الشيوعي الروسي والمعسكر الرأسمالي الغربي في القضايا الدولية، كما تدعو الأديان إلى التعايش السلمي وتشجيع لغة الحوار والتفاهم والتعاون بين الأمم المختلفة. ثم تعاقبت هذه الدعوة تفسيرات وترجيحات بين تمعين وغلو، حتى فسر التعايش بما يقتضي ذوبان إحدى الحضارات والديانات في الأخرى. ومثل هذا التعايش المزعوم الذي يتطلب التذويب مرفوض تماما، بل لا بد من التفريق بين التعايش والذوبان. فالتعايش المنشود هو أن يعيش الطرفان فأكثر ممن اختلفت انتماءاتهم في الدين أو العرق أو غير ذلك على مبدأ المسالمة والمهادنة بتفاهم وتسامح وتعاون على القيم المشتركة وتبادل المنافع والمصالح الدنيوية مع احتفاظهم بعقيدتهم وهويتهم وخصائصهم التي يتميزون بها عن غيرهم. وهذا التعايش مضبوط بضوابط شرعية، من أهمها أن محل هذا التعايش عند أمن الفتنة في الدين، ومنها عدم طاعة المخلوق في معصية الخالق، ومنها عدم محبة الكفر بالله عز وجل. والتعايش وإن كان من المصطلحات المستجدة فأسسه موجودة في الهدي النبوي، نكتفي بذكر أهمها. الأساس الأول احترام النفس الإنسانية ولو كانت على غير دين الإسلام. كرم الله الجنس البشري وفضلهم على سائر مخلوقاته الأرضية، وأكد أن البشر كلهم مؤمنهم وكافرهم بنو آدم. قال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وأكد نبينا صلى الله عليه وسلم احترام النفس الإنسانية ومراعاة كرامتها قولا وعملا. ففي الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم مرت به جنازة فقام فقيل له: إنها جنازة يهودي، فقال: أليست نفسا؟ الأساس الثاني عدم الإكراه في التدين، وهذا التعبير أصح من التعبير بحرية التدين، فإن من يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. فلا حرية في التدين عند الله عز وجل، ولكن المسلمين مطالبون بألا يكرهوا أحدا على اعتناق دين الإسلام. قال الله تعالى: لا إكراه في الدين. وينبغي أن يعلم
أن عدم الإكراه في الدين لا يعني أن كل دين حق، بل الدين الحق هو الإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. فعلى المسلمين أن يعملوا جاهدين على إخراج البشرية من ظلمات الكفر بالحجة والبرهان، فإن نبينا صلى الله عليه وسلم لم يكره أحدا على اعتناق الإسلام، ولكنه لم يترك الدعوة أبدا مع أنه واجه أذى شديدا في سبيلها، بل استمر يدعو إلى الله تعالى ليلا ونهارا سرا وجهارا، لا يرده عنه راد ولا يصده عنه صاد. الأساس الثالث العدل لا المساواة المطلقة. إن العدل هو إعطاء كل أحد ما يستحقه، فهو مساواة بين المتماثلات وتفريق بين المختلفات، وليس العدل المساواة المطلقة، بل المساواة بين المختلفات جور، والإسلام منه بريء. ولهذا لم يأت في القرآن قط الأمر بالمساواة، بل جاء فيه الأمر بالعدل. فمن أطلق القول بأن دين الإسلام دين المساواة فقد أخطأ. وقد أمر الله عز وجل بالعدل في غير موضع من القرآن، وخص بالتأكيد العدل مع المخالفين الذين قد يظلمهم المرء بسبب العداوة على وجه التشفي. فقال تعالى: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. وحذر نبينا صلى الله عليه وسلم من ظلم المعاهدين وانتقاص حقوقهم كما في سنن أبي داود بسند حسن. الأساس الرابع حسن العشرة والمعاملة الحسنة مع المسالمين من غير المسلمين، وله مظاهر كثيرة ويحصل فيها إفراط وتفريط، ولا يمكن ضبطها ضبطا صحيحا إلا بعد الجمع بين الآيتين وفهمهما، وهما قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق. وقوله تعالى: لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. وبهاتين الآيتين يتضح أنه يتعين علينا أن نبر الكفار المسالمين الذين لا يقاتلوننا في الدين بكل أمر لا يكون ظاهره يدل على مودة القلوب ولا تعظيم شعائر الكفر. فمتى أدى إلى أحد هذين المحظورين صار من قبيل ما نهي عنه، فنفعل بهم كل خير يحسن من الأعلى مع الأدنى أن يفعله امتثالا لأمر ربنا عز وجل ولطفا بهم، لا على سبيل الخوف والذلة ولا على سبيل المودة القلبية. وفي الهدي النبوي مظاهر كثيرة للمعاملة الحسنة مع غير المسلمين. الأساس الخامس التعامل مع غير المسلمين وتبادل المصالح الدنيوية والتعاون فيها ما لم يكن إثما عدوانا، وله مظاهر كثيرة، منها أنه صلى الله عليه وسلم كان يتعامل غير المسلمين بيعا وشراء، ومنها أنه صلى الله عليه وسلم استأجر الكافر في بعض أعماله عند الحاجة، وكذلك عمل بعض المسلمين على الأجرة عند غير المسلمين فأقرهم النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك. الأساس السادس الالتزام بالمعاهدات والمواثيق المبرمة مع غير المسلمين. كان من هديه صلى الله عليه وسلم الالتزام بالمعاهدات التي يصالح عليها، فلم ينقض أحدا أبرمه
وما سمح لأحد قط أن ينقض أحدا أبرمه، وصلح الحديبية أشهر وأصدق مثال على ذلك. وفي الختام أود التنبيه بأن الكلام في هذا الموضوع ينبغي أن يكون بورع وإنصاف، بعيدا عن اتباع الشهوات ومواكبة النعرات، والمتكلم فيه على خطر، فإنه من الموضوعات التي تعد من المزالق، إذ ظهر على كثير مما كتب فيه لوائح الانهزام النفسي، وظلت فيه الأفهام، وزلت فيه الأقلام، وكثر فيه الاستدلال بالأحاديث الواهية، والخطأ في الاستدلال، وتفسير للنصوص بما لا يقتضيه أهل العلم المرضيون، وحصل فيه إفراط وتفريط، فأسأل الله السلامة والعافية. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.